دابا غندوز لكتابة مجموعة. يعني كيفاش كتكتب هاد المجموعة؟ كاين إمكانيات، كاينة إما بالتفصيل ولا بإدراك. بالتفصيل هي بالفرنسي اون اكستونسيون، وبالإدراك هي اون كومبريونسيون. المهم أنا دابا غنحاول نكتب لكم المصطلحات ونكتبهم لكم فرونسي. تصنتو نمسح دابا السبورة، ركزوا معايا. دابا كتابة مجموعة أو تكتب بطريقتين. هاي كتابة مجموعة أو، ولا تكتب مجموعة أو بطريقتين. مجموعة أو بطريقتين. أنا نحاول نكتب لكم الخاصيات بعداك. بتفصيل كتكتب بتفصيل، نكتب لكم القاعدة تاعها، وذلك بجر جميع عناصرها. يعني كتجرد جميع العناصر اللي كاينه فيها بإدراك، وذلك بتحديد علاقة مميزة لعناصرها. مميزة كتميز العناصر تاعنا. نعطيكم أمثلة. متشابقين. عقلوا بتفصيل. أنا نكتب لكم فرونسي. بتفصيل هي اون اكستونسيون. عقلوا عليها. هاي هادي بتفصيل فرونسي. بإدراك اش كتسمى؟ كتسمى اون كومبريونسيون. كومبريونسيون. هاي عقلوا عليها، قيدوا هادشي بالفرونسي. صلاني نتوما غرضكم هو تعرفوا المصطلحات العلمية بالفرونسي. ها اون اكستونسيون هي بتفصيل، اون كومبريونسيون هي بإدراك. بتفصيل قلنا ينجردوا جميع العناصر، بإدراك هي قلنا نحدوا العناصر المميزة لها. نعطيكم بعض الأمثلة. صمتوا لي، نعطيكم بعض الأمثلة. بلاش نخليو بهذاك القاعدة، نحاول نكتبوا الأمثلة نكتبوهم هنا. ركزوا معايا. دابا المثال الأول غنحاول ناخذ لكم واحد المجموعة. صمتوا لي. غنحاول ناخذ مجموعة أو اللي هي كتساوي جوج، ثلاثة، خمسة، سبعة، 11. واش هادي عفاكم مجموعة بالتفصيل ولا بإدراك؟ نشوفوا القاعدة. بالتفصيل وذلك بجر جميع عناصرها. أنت جرتي جميع العناصر. بإدراك وذلك بتحديد علاقة مميزة لعناصرها. وإذا ما حددتيش علاقة مميزة لهاد العناصر لا، إذا هادي مجموعة كتسمى مجموعة بتفصيل. متفقين؟ أنا غنشرح لكم. هذا المثال الأول. المثال الثاني عطاك المجموعة اش اللي هي كتكتب على شكل 5 ان مع ان ابارتي ا ان. نشوفوا لكم. هي هادي. دابا هادي اش دابا هاد تصنتوا لي. دابا اش هادي اش مجموعة واش بإدراك ولا بتفصيل؟ نشرح لكم. نقول لكم واحد القاعدة خاصكم تكونوا عاقلين عليها. بلاش قريتوها في السينكيام مانك في الاريثميتيك في الحسابية. ا كيقسم بي، يعني بي كيساوي افكا. يعني راه كاين، يعني يوجد واحد كا ابارتيان ا ان تيل كو بي كتساوي افكا. متفقين معايا في هادي؟ متفقين. دابا ركزوا معايا بلاش. كيقسم بي. باش كيتسمى بي؟ بي كيتسمى باش كنقولوا بي كنقولوا عاوتاني قابل للقسم على وكنقولوا عاوتاني مضاعف للعدد مضاعف للعدد متفقين. دابا مثلا الى اعتبرنا العنصر مثلا اكس كينتمي اش كنعني بهذا؟ معناه ان اكس غيساوي 5 ان.
متفقين. إلا قارنا هذه مع هاد القاعدة إكس غتكون هي بي، 5 غتكون هي أ. إكس غتكون هي بي، 5 هي أ. شوف إكس هي بي، 5 هي أ. حقاش اش بغيتي؟ أنا نقولك اش بغينا. أنا نقول حنا شنو هو الهدف تاعنا، بغينا نوصل، بغينا نحددو هاد العناصر، بغينا نعرفو السمية تاعها، بغينا نعرفو السمية تاعها، سمية هاد المجموعة. متفقين؟ ركزو معايا. 5 ان إكس قلنا هي بي، و 5 قلنا هي أ. متفقين؟ إلا جينا نطبقو هاد القاعدة اش غتولي هنا؟ غتولي 5 كتقسم إكس. برافو. حنا اش قلنا على بي؟ قلنا بي كيتسمى بي مضاعف للعدد أ. قيدوه بي ان مولتيبل دو أ، ولا بي يقبل القسمة على أ، ولا أ يقسم بي. دابا انا اش كنقصد بها؟ 5 يقسم إكس، أولا إكس مضاعف للعدد 5، أولا إكس قابل للقسمة على 5. متفقين؟ دابا حنا اش بغينا؟ بغينا نعرفو سمية هاد المجموعة. متفقين؟ عندنا إكس فاش كتنتمي؟ كتنتمي لهاد المجموعة. متفقين؟ الو إلا بغينا نعرفو سمية هاد المجموعة يكفينا نعرفو سمية العنصر إكس. لقينا في العنصر إكس مضاعف للعدد 5، إذا أش كتسمى؟ مجموعة تاع المضاعفات تاع العدد 5. مجموعات مضاعفات العدد 5 كتسمى مجموعات. هاي مجموعة مضاعفات العدد 5. مضاعفات العدد 5. علاش؟ حقاش إكس كتنتمي لأش، راه ماشي إكس عندها سمحوا لي، علاش كتسمى مضاعفات؟ أنا نقول لكم علاش كتسمى مضاعفات. مضاعفات العدد 5. علاش ما قلناش مضاعف واحد، قلنا مضاعفات؟ انا نشرح لك. اول حاجه عندك اش هي مجموعه، برافو عليك. ثانيا هاد اكس هادي اللي خديتي في اش اللي خديتها كتنتمي اش، كاين واحد اخر غياخد ايكغي كتنتمي لاش، واحد اخر غياخد زد كتنتمي لاش. يعني اش عندك مجموعه 5 ان، يعني اش مجموعه 5 ان. كيفاش 5 ان؟ ركزوا معايا، غنحاول نشرح لكم كيفاش 5 ان. ركزوا معايا. هاد 5 ان معناه ان اش كتساوي كيفاش 5 ان، يعني كتساوي العدد 5. شنو هما مضاعفات العدد 5؟ كاين اول رقم هو 5، ثاني رقم 10، 15. سمحوا لي راه نسيت لكم في الاول صفر، انا نشرح لكم تصنتوا. سمحوا لي بعدا كي نكتبوا بعدا كاين هاد القواعد غنحاول نفسحهم باش نشرح لكم. تصنتوا لي بلاتي، تصنتوا. غنشرح لكم مضاعفات العدد ان كيفاش كتلقاوهم. مضاعفات العدد ان بصفة عامة كما كان النوع هي اش؟ هي العناصر هي 0، 2 ان، كاين ان تاع عفوا، 2 ان، 3 ان، 4 ان الى اخره. حنا اش نسينا؟ حنا نسينا الزيرو. ها هو سي الزيرو. اش غيتبع الزيرو؟ ان. ان دابا اش عندي انا؟ ان هي مضاعفات العدد 5. هاي مضاعفات العدد ان يعني 5. هاي 5. كاينه 2 ان يعني 2 في 5 10. ها هي 10. كاينه 3 ان، 3 في 5 شحال؟ 15. ها هي 15. كاينه 4 ان، 4 في 5 شحال؟ 20. ها هي 20 الى اخره. كاينه هنا 4 ان، 5 ان، عاوتاني 6 ان حتى الى اخره. دابا 5 في 5 25، يعني هاي 25 الى اخره. صافي صلاني. متفقين؟ دابا تبعوا معايا دابا الله يرحم الوالدين مزيان. هاد المجموعه اش اللي كتبت لكم دابا انا، واش مجموعه اش كتسمى مجموعه بتفصيل ولا بادراك؟ اش قلنا قولها بتفصيل؟ هي خصك تذكر، يعني خصك تحدد بذكر جميع العناصر تاعها، يعني بجرد، يعني جرد جميع العناصر تاعها، يعني خصك تجرد جميع العناصر تاعها. اما بادراك خاصك تحدد واحد العلاقه كتميزها. متفقين؟ دابا عافاكم شوفوا لي في هاد المجموعات وقولوا لي فينا هي المجموعه اللي بادراك والمجموعه اللي بالتفصيل.
المجموعة اللي بتفصيل هي جر جميع عناصرها. دابا فين هي اللي جر جميع عناصرها؟ واش هادي ولا هادي؟ شوفوا نتوما، يعني تجردو كاع العناصر تاعها. هاي اذا هاد اش هادي كتسمى بتفصيل، يعني كتفصلها، كتذكر جميع العناصر تاعها. هاد المجموعة اش كتسمى؟ بإدراك. كيفاش بإدراك؟ بإدراك هي أنك تقول واحد العلاقة ولا واحد الخاصية مميزة لهاد العناصر. دابا سمحوا لي بإدراك، شنو هي واحد الخاصية ولا واحد المجموعة مميزة كتميز هاد العناصر؟ الخاصية اللي كتميزو هي أن هاد المجموعة تسمى بمجموعة مضاعفات عدد 5. أن هاد المجموعة هادي اش كتسمى؟ بمجموعة مضاعفات عدد 5. اشكو كيف كتشوف؟ 5 0 5 10 5. هاي كنضرب في جوج. 10 فاش ضربتها عطاتني 15 في 3. 5 فاش ضربتها عطاتني 20. تابعين كيف كتشوف؟ كتبقى غادي. واش فهمتوني؟ كتبقى غادي بهذا المفهوم، كتبقى غادي ب5 ان. شوف انا نشرح لكم بخلاصة القول. خرجوا من هاد الشيء. عندك 5 ان ابارتيان ا ان، ولكن لو كانت ان ابارتيان ا ان ايطوال ما كنتيش غتذكر هاد الزيرو. متفقين؟ دابا نعاود نشرح لكم بطريقه اخرى. دابا عندك ان اش هي المجموعه اللي كتكتب على شكل 5 ان. اذا اش الا بغيتي تذكرها التفصيل كاسك دير غتعوض ان بزيرو، يعني 5 في 0 0. ان بواحد 5 في 1 5. ان بجوج 5 في 10. ان بثلاثة 5 في 3 15. ان بربعة 5 في 24. وبقى غادي الى اخره. الوغ هاد المجموعه هادي كتسمى مجموعه بتفصيل، وهاد المجموعه مجموعه بادراك. صلاه النبي. متفقين؟ متفقين؟ دابا غنحاول نوزيكم مثال اخر. صلتوا لي. دابا انا غنحاول نوع امثله في هاد الادراك والتدريك، تحاولوا نتوما تفهموها. متفقين؟ دابا نحيد عقلوا، كتبوا لي هاد القاعده هادي مجموعه مضاعفات العدد ان. كتبوا القاعده اللي قلت لكم، حقاش هادي مهمه عندكم. مهم عندكم ديروا الدرس ديال الاريثميتيك في الدوره الثانيه. وراه درس مهم بالنسبه للسنه الثانيه بكالوريا. الا بقيتوا علوم رياضيه دابا تصنتوا. دابا مساحه السبوره باش نحاول نكمل لكم هنا، حقاش هاد الاريثميتيك مكاينش عند صحاب العلوم التجريبيه، كاين عند صحاب العلوم الرياضيه. متفقين؟ دابا نحاول مساحه السبوره ديال التاليه باش نحاول نكمل لكم الشرح. نعطيكم شي مثال اخر. تصنتوا قال لك لتكن دي 3 مجموعه القواسم الموجبة للعدد 3. ركزوا معايا. قال لك اكتب هاد المجموعة هادي بإدراك وبتفصيل. بإدراك وبتفصيل. عقل، اكتب هاد المجموعة هادي غتكتبها لي بإدراك وبتفصيل. دابا غنحاول نكتبوها بإدراك هو الأول، غنشوفو بتفصيل. قلنا بإدراك، قلنا انطلاقا من التعريف تاع بإدراك هي ذكر، هي تحديد، يعني نذكرو ولا تحدد واحد العلاقة كتميز بها هاد العنوان هذا. يعني واحد العلاقة كيتميز بها هاد الشيء هذا. شنو العلاقة؟ كتميز بمجموعة قواسم موجبة لعدد 3 بإدراك. هاي دي 3 اش كتساوي؟ شنو هي مجموعة قواسم الموجبة للعدد 3؟ مجموعة قواسم الموجبة للعدد 3. انا نحاول دابا نترجم لكم فرونسي. قال لك سوا دي 3 l'ensemble des diviseurs positifs d'un nombre 3. انا غنحاول نعطيكم واحد القواعد. انا نشرح لكم القواعد بلاتي. غنحاول دابا نشرح لكم القواعد. غنحاول نشرح لكم لي ديفيزور، واخا هادشي راكم قريتو في لاريثميتيك. لي ديفيزور بلاتي، لي ديفيزور d'un nombre، يعني قواسم عدد. متفقين؟ قال لك ليكن، يعني سوا A ou B de nombre appartient à N، يعني de nombre naturel non nul. De nombre naturel non nul. قال لك on dit que A est diviseur، يعني قاسم للعدد
A est diviseur de P, de nombre P. يعني A قاسم للعدد P, ou bien A divise P, ou bien on dit que A est diviseur de P, يعني قاسم لعدد P, ou la A يقسم divise P, يعني يقسم B, ou bien B est divisible par A, يعني قابل للقسمة على A, يعني est indivisible. هاي est divisible par A, يعني B قابل للقسمة على A, يعني B قابل للقسمة على A. ولا كتسمى B est multiple de A, يعني مضاعف للعدد A. سي يعني لا كان B على A كينتمي لN. هل باش نقدر نعبر عليها؟ يعني راه كاين واحد ك كينتمي لN تيل كو B على A تتساوي ك. هادي اش كنكتبوها بحال il existe واحد ك appartient à N تيل كو B est égal K fois A. بلاتي دابا انا بغيت نشرح لكم هاد القاعده، ركزوا معايا مزيان فيها. دابا قالك لي ديفيزور دا نومبر، يعني قواسم واحد العدد صحيح طبيعي، قواسم واحد العدد صحيح طبيعي. قالك on dit que A est diviseur de B, ou bien A est divise B, ou bien B est divisible par A, et B, ou bien B multiple de A si B على A كتنتمي لN. نتوما عقلوا عقلكم، غنقول لك قاعدة وحدة. A إلا كان A قاسم ل B، يعني A diviseur de B، ولا A يقسم B، يعني A divise B، ولا B est divisible par A، B قابل للقسمة على A، ou bien B est multiple de A، يعني B مضاعف للعدد A. إلا كان هاي يوجد واحد ك كينتمي لN تيل كو B كتساوي ك في A. عقلوا على هاد القاعدة. دابا غنحاول نعطيكم مثال تصنتو. قالك في المثال ديتيرميني لي ديفيزور، يعني حدد القواسم العدد لو ديفيزور دو نومبر 18، قواسم العدد 18. لي ديفيزور سمحوا لي، لي ديفيزور هاي دابا في لي زونسومبل خاصكم ضروري تكونوا عارفين هادشي. لي ديفيزور لي مولتيبل خاصكم ضروري تكونوا عارفين متفقين. دابا قالك لي ديفيزور ديال نومبر 18 اش كتقول مع راسك؟ سمحوا لي بصح هاد العنوان اش كتقول مع راسك؟ تصنت كترمز دي 18 هي ديفيزور ديال نومبر 18 كتقول. دابا كتشوف 18 علاش قابله للقسم. كيفاش علاش قابله للقسم؟ انا نشرح لكم. كتشوف دابا في مضاعف في جوج كتشوف دابا في جدول الضرب ديال جوج كتقول مع راسك جوج غنضربها في شي عدد ويعطيني 18. واش كاينه ولا لا؟ كاينه. جوج 9 متفقين. غندوزو للعدد اللي موراه 3. دابا 3 واش غنضربو في شي عدد ويعطيني 18. غندور كاين. اذا 3 6. 4 واش 4 غنضربها في شي عدد واش يعطيني 18؟ لا. دوز 5 واش غنضربها في شي عدد واش يعطيني 18؟ لا. دوز 6 هاي 6 ممكن نضربها في شي عدد ويعطيني 18. هاي 6 في 3 6 في 3 هي 3 في 6. اذا غنكتفي انا بوحده بارك عليك. دوز 7 ما يمكنش لحق 7 غنضربها في شي عدد واش يعطيني 18 ما يمكنش. 8 ما يمكنش. 9 في جوج كتساوي 18. الو كتقول ها هما الاعداد متفقين. كتقول 18 فاش غنضربها تعطيني 18 في 1 كتساوي 18. كتقول دابا 18 فاش غنضربها تعطيني هي نفسها
يعني في واحد. إذا القواسم تاع العدد 18 هما شحال؟ هما 1 و18 و6 و3 و2 و9. بحال كيفاش كدير؟ صلاني. ها هي خاص تكون هنا، خاص تكون حافظ جدول الضرب، خاصك تكون حافظ جدول الضرب، خاص تكون حافظ جدول الضرب. جدول الضرب خاص تكون حافظ. نعطيكم مثال، ولكن هاد الارقام خاصك تحطهم من الصغير للكبير. اي نحطهم من الصغير للكبير. فين هو الصغير دابا هنا؟ هو واحد. ها واحد. اش يتبعو؟ جوج. اش يتبعو؟ 3. اش يتبع؟ 6. اش يتبع؟ 9 وتتبع 18. متفقين. دابا مثلا غنحاول ناخد واحد 3 في 6 كتعطينا 18. متفقين. نقارنو مع القاعدة هادي. بي كتساوي كاف ك إلا عطيتيها 3 اش غتكون؟ هي 6. حقاش دابا راه كاينه كاف هي 6. إلا عطينا في هاد الحالة كتساوي 6. بي اش تكون؟ هي 18. ها هي 18. بي هي 18. اش عندك هنا؟ قلنا ديفيزور دو بي ولا ديفيز بي. شنو هي ديفيز بي؟ معناه ان يقسم بي. راك جاي لكم ويل. معناه ان يقسم بي. دابا نشوفو هنا هي 6. معناه انه في هاد القاعدة معناه ان 6 كتقسم 18. ها هي 6 كتقسم 18. شنو هي معنى هادي؟ معناه ان 18 كتساوي 6 في واحد العدد نسميوه ك. ممكن داك ك اش غيكون؟ هو 3. متفقين؟ كذلك هنا الا خديتي في 9 تقسيم 18. لماذا؟ لأن 18 تساوي 9 في 2. 2 كذلك تقسيم 18. لماذا؟ لأن 18 تساوي 2 في 9. ديما كتقلب على بي كيساوي كاف ولا أكا. دابا تبادل. أنا نشرح لكم. دابا اللي درنا 9 كتقسم 18. لماذا؟ لأن 18 تساوي اش قلنا؟ قلنا يقسم بي. صنتو عافاكم. حاولوا تقيدوا هاد القاعدة. الناس قيدوها. غنحاول نصح الصبر. نحاول نقول لكم نشرح لكم مزيان هادشي. غنحاول نشرحو لكم مزيان. ركزوا معايا. غنحاول نبقى غادي معكم شويه بشويه. تصنتو كيقسم بي معناه ان بي معناه انه راه كاين واحد ك كينتمي لان تيل كو بي إيتيغال ك، بحيث او بي خاصهم يكونوا كيخالفوا الصفر. قلنا في الاول. تعال دابا عندك كيقسم بي. كيقسم بي. نشوفو 18. دابا الا درتي بحكا مثلا شي واحد فيكم دار بحكا خطا ودار بحكا 18 ما كتقسمش 9 مثلا خطا. اش غتقول؟ غتقول واش كاين شي عدد ك كينتمي لان بحيث 9 كتساوي 18 ك. واش هادي تقبل منكم؟ 9 واش كتساوي 18 في شي عدد اخر؟ ما يمكنش. مي الا قلبتيها الا درتي 9 تقسم 18 غتعطيك il existe واحد ك ابارتيغ ا ان تيل كو 18 اش كتساوي 9 ك. كاين واحد ك الا ضربناه في 9. واش كاين واحد ك كينتمي لان الا ضربناه في 9 غتعطينا 18؟ كاين. هو شنو هو؟ هو جوج. يعني 18 كتساوي 9 في جوج. الوغ ك راه هو جوج. صافي. متفقين؟ عقلوا عافاكم. قواسم العدد 18 كتشوف كتقول 18 كتقول مع راسك 18 علاش غنقسمها؟ غنقسمها على شي عدد ويعطيني عدد صحيح طبيعي. 18 خصني نقسمها على شي عدد ويكون عدد صحيح طبيعي.
ولا كتقول مع راسك طريقة أخرى، كتقول دابا أنا حافظ جدول الضرب، كتقول 18 خاصني نضرب شي حاجة في جوج وتعطيني 18، جوج في واحد جوج، جوج كتبقى غادي حتى كتوصل جوج تساوي 18، كتقول جوج تساوي 18، كتقيدها هاي جوج تساوي، كدوز 3 كتقول دابا 3 خاصني نضربها في شي عدد وتعطيني 18، 3 في واحد 3 في جوج 3 كتبقى غادي حتى كتوصل 3 في 6، تقيدها تافقي. 4 كتقلب، 5 كتقلب، 6 كتقلب، 7 كتقلب، 8 كتقلب، ملي كتصل 9 اش كتلقى؟ 9 في جوج 18، هاي كتبها. وملي كتصل عاوتاني 6 كتلقى 6 في 3 18، هاي كتبها. نعاود نشرح لكم نتوما اش كديروا، نعاود نشرح لكم. بحال بغيتي قواسم عدد 18 كاين عندك شي طريقات قلنا. الميثود الاولى اما 18 غتقسمها على شي عدد وخاصها تعطيك عدد يكون صحيح طبيعي، ولا غتشوف جدول الضرب تكون حافظ، غتشوف العدد جوج غتقول جوج فاش غنضربو تيعطيني 18، جوج تساوي هاي. دوز 3 فاش غنضربها تعطيني 18، 3 في 6 هاي. كدوز 4 فاش غنضربها تعطيني 18، كايناش. 5 مكايناش. 6 كاينه، 6 في 3 هي 3 في 6، الضرب تبادلي قيد واحد، كتبقى غادي توصل 9 في جوج 18، غنقيدها هي في 9 وكتكتب وكتقول مع راسك 1 في 18 هو نفسه غيعطيني 18. ملي كتكتب هادو كتحدد القواسم، يعني لي ديفيزيون كتكتب هو 1 جوج 3 6 9 18 صافي. وصل عندك. متفقين معايا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا نشوفو في هاد القواسم تاع العدد الثلاثة، مجموعة القواسم العدد الثلاثة غنحدوه قلنا في الاول بإدراك وفي الثاني بتفصيل. غنحاول نحدوه بتفصيل، ركزوا معايا، نحاول نحدوه بتفصيل. بتفصيل شناهي؟ إلا خصنا نذكرو قواسم تاع العدد الثلاثة بالديتاي، يعني خصنا نذكروهم كلهم، يعني ذكر جميع العناصر تاعهم فهمتوا لي؟ عقلوا على واحد القاعدة عافاكم أنا نشير لها. إلا كان بي أولي مجموعة القواسم تاعو كيكونوا هي واحد و بي، عقلوا على هادي. بي عدد أولي معناه بي كيقسم إما واحد إما نفسه، حافظوا القاعدة. دابا عندنا 3 أولي، إذا ديفيزور ديال 3 هي 1 3. كان مثلا 7 عدد أولي، إذا ديفيزور ديال 7 هي 1 و7. كان مثلا 6 ماشي عدد أولي، إذا بغيت تحدد ديفيزور ديال 6 غنقول لكم واحد الطريقة أخرى هاكا ديرو تبعوا معايا. هاد 6 هادي بغيت تحدد القواسم تاعها اش كدير؟ كتفككها، كدير 6 هي 3 جوج واحد لواحد مخبي لعب قاشقاش. إذا الديفيزور ديال 6 هي 3 وجوج واحد والستة هي خصني تكون متفقين. بحال قلنا قبيله 18 اللي شفنا قبيله 18 كتقول هاد 18 شحال كتساوي؟ هي 9 في جوج، واش كتساوي؟ 3 في 6، واش كتساوي؟ 18 في واحد. شي كامل كتكتب. إذا القواسم تاع 18 هي 1 جوج 3 6 9 18. متفقين. عارف العدد الأولي هما اللي كيكونوا عندهم شي قواسم واحد ونفسه. فهمتوا؟ هذه بتفصيل. ثلاثة عدد أولي، إذا عندك واش قواسم هو واحد ونفسه. عرفتي علاش؟ لقيت دابا 3 كتقول مع راسك 3
شوف جدول الضرب ديال جوج، كتقول جوج غنضربها في شي عدد ويعطيني 3، واش ممكن ولا لا؟ ميمكنش. 3 غنضربها في شي عدد وتعطيني 3، هي 3 في 1. هاي 3 في 1، هاي 3 كتساوي 3 في 1. 4 واش كاينه شي عدد غنضربو في 4 ويعطيني 3؟ ميمكنش. 5 6 حتى هو واش كاين شي عدد نضربو في 6 ويعطيني 3؟ ميمكنش. واش كاين شي عدد نضربو في 7 ويعطيني 3؟ ميمكنش. الوغ كاينه حاله وحده هي 3 في 1. هاي صلان متفقين. دابا غنحاول ندوز لكم بالادراك. بادراك هي اننا نذكروا واحد الخاصيه كتميزها، واحد الخاصيه مميزه لها. ركزوا معايا مزيان. قبيله في القاعده نقول لكم القاعده، قلنا قواسم عدد 18 هو شحال؟ ديال ديفيزور ديال 18. كتبوا قلنا قبيل هما شحال؟ هما 1 2 3 6 9 18. هادو هما القواسم تاع 18 اللي ذكرنا حنا قبيل. برافو، ركزوا معايا. ركزوا معايا غير كنشرح لكم. دابا هادي الا بغينا نكتبوها على شكل ا يقسم ب بحال قبيل، اش درنا قبيله هنا؟ درنا 18 قلنا مع راساتنا غنجربو ا يقسم ب، معناها راه il existe واحد ك appartient à n tel que b كيساوي ك ا، يعني هاد العدد كيساوي ك في هاد العدد. دابا انت كتكتب هاد القاعده تحطها قدامك باش تطبقها، كتقول 18. اش دابا انا نجرب، انا ما حافظتش، انا كنقولها نتيستي. ممكن تكون حافظ هاد القاعده انت، كتقول لي جرب 18 كتقسم جوج وجوج كتقسم 18. تيستي. الا درنا هادي وبغينا نطبقو على هاد القاعده، يعني جوج غتساوي ك في 18. هاد الحاله بي راه هي 18 غتساوي جوج في ك. وكتقول فين دابا العباره الصحيحه، واش هادي ولا هادي؟ باينه هادي حقا جوج ما كتساويش ك في واحد العدد كبر من جوج. الوغ هادي خاطئه، كتقول هادي خاطئه. متفقين. كتقول هادي خاطئه، اذا كتقولها هي الصحيحه مع راسك. برافو. اش كتقول؟ كتقول في هاد العباره معناه اش معناه هاد العباره. هاد العباره كتقرا قلنا في الاول، قلنا كتقرا ا يقسم بي، يعني ا هاي ديفيز بي، يعني يقسم بي. كتقرا يعني ا يقسم بي. هاد العباره اش كتقسم؟ اش كتقرا 2 يقسم 18، يعني 2 ديفيز 18. برافو عليكم. دابا نتوما غادي متفقين. هاد 18 هادي ماشي هي هاد عدد القواسم؟ ياك هي. الوغ شتي هاد النومبر هذا راه هو اللي كيكون لتحت. متفقين. انا نشرح لكم. ناخذ هاد المثال، بغينا نحدو العناصر اللي كتميز بها دي 3. العناصر اللي كتميز بها دي 3 حنا حددناها بالتفصيل، قاتنا بإدراك. ركزوا معايا مزيان في القضيه. دابا انت كتقول مع راسك، كتقول دابا عندي 3 قواسم تاعها هما 1 و 3 وكتيست. كتقول اجي نجرب، الا خديت 1 كيقسم 3 ولا خديت 3 كيقسم 1. انت نديرو بحال ما حافظ هاد القاعده سيدي، حافظ هاد القاعده. 1 كيقسم 3، شنو المقصود تاعو؟ المقصود تاعو ان 3 تساوي 1 في ك. هذا شنو هو المقصود تاعو؟ 1 تساوي 3 في ك. اش كتقول في راسك؟ هي العباره الصح، واش هادي ولا هادي؟ واش 3 كتساوي 1 في ك ولا 1 كتساوي 3 في ك؟ 3 راه كبر من 1، واش 1 كتساوي عدد كبر منه في عدد اخر؟ ما يمكنش. اذا هادي خاطئه. الوغ هادي صحيحه، بحيث ك غتكون هي 3، حيث عرفتي لحقاش 3 كتساوي 1 في 3. الوغ هاد ك غتكون هي 3 هادي. بإدراك، انا نقول لكم بإدراك. تصنتو
وسمحوا لي عافاكم على هاد القضيه نقول لكم مزيان. دابا ديتها 3 راه كتساوي 3 في 1 كي قلنا متفقين. انا نقول لكم بادراك تصنتوا لي. دابا بادراك اش كنقصدوا بها؟ يعني نحدوا واحد الخاصيه مميزه لها. تصنتوا لي ديك الخاصيه اللي غنحدوا دابا تصنتوا لي مزيان فيها. اشنو قلنا في دي ديال 3؟ قلنا دي ديال 3 معناه انها مجموعه القواسم تاع العدد 3. متفقين. انا بشوي عليكم شوف. المهم دابا من هنا ملي وصلنا لهادي شي اين فوا كتوصل حتى لهادي على الاتحاد كدير هادشي في الوسط. اين فوا كتوصل لهادي دابا انت ملي كتوصل لهادي اش كتكتب؟ كتحاول تترجم هادي ا ديفيز بي. شنو هي هنا معنى تاعها؟ هنا معناه ان واحد ديفيز ضرب. معناه ان واحد ديفيز ضرب. واش كنقصد بها عاوتاني؟ كنقصد بها 3 اي ملتيبل دو نومبر 1. حنا هادشي كامل كتبتو لكم في التاريخ ركزوا معايا. كاينه شي حاجه اخرى من غير هادي نسيت ما قلتهاش لكم. من غير هادي دابا هادي اش كنقصد بها عاوتاني؟ 3 يقسم 3 ممكن يقسم نفسه ولا لا؟ 3 ممكن يقسم نفسه ولا لا؟ هاي لحقاش قواسم العدد 3 هما 1 و 3. علاش قواسم العدد 3 هما 1 و 3؟ لحقاش قلنا 3 قابله للقسمه على 3 وعلى 1. متفقين. قواسم العدد 3 هما 1 و 3. شي اين فوا كدير بحكا 3 كتساوي 3 في 1 كتعرف قواسم تاع 3 غيكونوا هما 3 و 1. علاش؟ بحال 18 ملي كتبنا 18 كتساوي 9 في 2 وكتساوي 6 في 3 وكتساوي 18 في 1. قلنا قواسم عدد 18 هما 2 9 6 3 18 1. بحال هكا كذلك قواسم عدد 3 هما 3 و 1. متفقين. دابا هنا قواسم تاع العدد 3 هما 3 و 1. متفقين. الو 3 واش كتقبل القسم على 3 ولا لا؟ كتواجي نجرب. هادي كي غادي تنحول على هاد الشكل هاد الشكل ا على بي. ا يقسم معناه ان بي كيساوي ك. شنو هي العباره؟ معناه ان 3 التحتانيه كتساوي 3 الفوقانيه في واحد نومبر ك. وكتقول هادي واش عباره صحيحه ولا عباره خاطئه؟ كتقول راه عباره صحيحه. علاش؟ لحقاش ك تقدر تكون هي 1. ك الا كانت كتساوي 1 3 راه غادي تساوي 3 في 1. صلى على النبي. هادشي فقط اللي كتقول انت. متفقين. دابا انت بغيت تحدد واحد المجموعه باذن يعني تحدد واحد المجموعه الخاصيه المميزه تاعها. انا نوريكم الخاصيه المميزه تاعها شنو هي. ركزوا معايا دابا مزيان. دابا هنا غنحاولوا نشوفوا شنو هو العدد الثابت هنا والعدد اللي كيتغير بين هاد الجوج هادو. العدد الثابت هو 3 والعدد اللي كيتغير هو 3 و 1. 3 و 1 اذا 3 و 1 غنعطي واحد النومبر نسميه اكس. هاي اكس ابارتيان ا ان تيل كو اش اما نكتب تيل كو اكس ديفيز 3 ولا نكتب 3 كتساوي اكس ك متفقين كتساوي اكس ك. ولا نكتب اكس يقسم 3 يعني اكس ديفيز 3 ستاند. ولكن اغلبيه ما كيديروا بحال اكس ابارتيان ا ار ا ان هنا تيل كو اكس ديفيز 3 سلاند. سلاند ما درت والو لحد دابا. نعاود نشرح لكم. ملي كتقول دي 3 نعاود نشرح لكم دابا تصنتوا. غنقول لكم الخلاصه ونعاود نشرحها لكم بشويه تصنتوا. الخلاصه ملي كتشوف دي 3 مجموعه قواسم موجبه لعدد 3 اش كتقول مع راسك بتفصيل؟ اش قلت لكم؟ الا كان 3 عدد اولي، الا كان في عدد اولي
إلا كان نومبر على الأول مجموعة القواسم تاعو كيكون هو واحد و بي، هادي ديما قاعدة. بحال دابا 3 على الأول، إذا المجموعة تاع القواسم تاعو هو 1 و 3. ولكن كاينة طريقة أخرى، اش غتقول؟ غتقول دابا 3 قابلة للقسم على أي عدد. 3 إلا قسمت على 1 كتجرب في كالكل، 3 مقسوم على 1 هي 3، غتعطيني في الباقي 0. هذا الباقي لقات 3 في 1 3، 3 ناقص 3 هي 0. 3 في هاد الحالة كتقبل القسم على 1، في هاد الحالة 1 يقسم 3، ولا 3 تقبل القسم على 1. تاقي 3 كتقبل القسم على 3 هي 1، 1 في 3 هي 3، 3 ناقص 3 هي 0. 3 كتقبل هاد 3 هادي تحتاني كتقبل القسم على 3، ولا 3 تقسم 3. تاقي بحال اللي درنا 3 واش كتقبل القسم على 1. هاد 3 كتحطها لتحت، و1 كتحطها الفوق. عرفتي تقولها في القاعده؟ قلنا نقولها في القاعده يقسم بي. كتقرا حاجه اخرى، كتقرا اما يقسم بي ولا بي انديفيزيبل دو يعني بي قابل للقسمه على هكا. 3 قابله للقسم على 1، فاهمين؟ يعني 3 ديفيزيبل باغ 1. تاقي ما درت والو لحد دابا فقط كنشرح لكم. دابا كتسحب ملي كتكتب هادشي هذا في السبوره. اش كدير؟ كتختار عندك ملي كتكتب القاعده عندي يقسم بي، يعني ال اكزيست واحد ابارتيان ان تيل كو بي كتساوي فقط. هذا تحتاني كتساوي العدد ك. كتكتب القاعده تاعي هاي، كتكتبها في الواسخ. تاقي كتقول نطبقها هنا. شنو هي هاد 1 يقسم 3؟ معناه ان في هاد الحال معناه ان راه كاين واحد كينتمي لان تيل كو 3 كيساوي 1 ك. هذه العبارة صحيحة. نعطيو ك اللي عطيتها 3، واش ما غتكونش 1 في 3 هي 3؟ نشوفو هادي ال اكزيست واحد ك ابارتيان ان تيل كو. هاد 3 اللي كاينه هنا لتحت كتساوي هاد 3 اللي كاينه هنا في واحد العدد ك. واش هادي صحيحة؟ صحيحة. إلا عطيتي ك 1، إذا هادو نجيبهم صحاح. تالقي ملي كدير لها بحال اش كتقول مع راسك؟ اش كتقول مع راسك؟ كتقول بغيت نحددهم بإدراك. يعني بإدراك خصني نحدد واحد الخاصية كتميز هاد المجموعة تاع القواسم الموجبة لعدد 3. هاد الخاصية المميزة تاعها شناهي؟ كي قلت لكم إما تقدروا ديروا إكس يقسم 3 بحيث إكس أبارتيان ان ياك، ولا تكتب x appartient à n tel que 3 est égal à x tel que k x appartient à n tel que هنا غتكتب tel que k، ولا تكتب x appartient à n il existe واحد k appartient à n tel que خاصنا ديكلاري k، خاصنا ديكلاري فيها tel que 3 est égal x fois k. اش هادي راه هي هادي راه هي هادي. او بيان اش تقدر تكتب عاوتاني؟ تقدر تكتب x appartient à n x divise 3 يعني يقسم 3. ou bien تكتب x appartient à n tel que 3 est indivisible de p de x يعني 3 قابل للقسمة على هنا اش كتقرا 3 قابل للقسمة على x يعني 3 indivisible par x. سلانغ هادو كامل عندك صحاح، ولكن حنا كي قلت لك اغلبيه كنديرو x ابارتيان ان x ديفيز 3 بحال عندهم نفس المعاني. شنو هي هادي؟ راه هي هادي وراه هي هادي. اصلا علاش شنو هي x ديفيز 3؟ x ديفيز 3 معناه انه راه يوجد واحد ك ابارتيان ان تيل كو 3 كتساوي ك في x. وشنو هي x ديفيز 3؟ معناه ان x كتقسم 3.
هادي وهادي وهادي راه نفس السميه. عوض ما ندير هاد اكس على 3 درت اكس ديفيز 3 بحال بحال. دابا انا في هاد اللحظه اضطريت باش نرجع لكم البروغرام ديال السينكيام في لاريتميتيك. بقات عرفتكم غتكونوا نسيتوه، اغلبيه فيكم غيكون نساه وما غيكونش فاهمو مزيان. متفقين؟ نتمنى واحد دابا تكونوا استفدتوا معنا. المهم هاد لاريتميتيك راه غنحاول نعاود نشرحها حتى بالنسبه لصحاب بكالوريا سيونس مات مهمه عندهم ان شاء الله. غنحاول نعاودها لهم تامه ان شاء الله في اقرب وقت. غنحاول نعاودها. متفقين؟ دابا غنحاول ندوز لكم بعض التطبيقات. تصنتوا واحد دابا ندوز لكم واحد مثال اخر. تصنتوا مثال اخر بلاتي. شوف لكم هذا المثال. قالك لتكن مجموعة يعني ان انصامبل اعداد الصراحة الطبيعية التي مربعاتها أصغر أو يساوي أصغر أو يساوي 40. يعني قالك سوا l'ensemble des nombres naturels, des nombres entiers naturels بالفرنسي qui leur carré يعني التي مربعاتها inférieur ou égal 40. تعقل بالفرنسي قالك سوا à l'ensemble des nombres entiers naturels qui leur carré inférieur ou égal 40. دابا هادي بغيت نعبر عليها بواحد العبارة. شنو غدير؟ بغيتكم تلقاو بإدراك. هي الأولى. شوفوا بإدراك. إدراك اش قلنا هي وذلك بتحديد واحد العلاقة كتميز هاد العناصر. شنو هي العلاقة؟ غندير بحال هكا جوج النقاط ونحلل وندير واحد اكس كتنتمي لاش قالك عدد الصحة الطبيعية يعني ان تلك اش قلنا التي مربعاتها هاد الاعداد التي مربعاتها يعني تلك اكس او كار inférieur ou égal 40. هذه هي المجموعة إدراك. حددنا الميزة تاعها. دابا بقى لي بتفصيل. متفقين؟ دابا تصنتوا بالتفصيل. شنو هي بالتفصيل؟ التفصيل هي نحدد هاد العناصر هادي. نحدد القيم تاع اكس. شنو غندير كتساوي نحدد القيم تاع اكس اللي او كاري تاعها صغر من 40. غنبدا تيست واحد في واحد غنبدا من الزيرو لحقاش عطاني اكس ابارتي ان عدد صح طبيعي ما قالش غير منعدمه يعني نون نول. غنبدا بالزيرو. زيرو في زيرو او كاري هو زيرو صغر من 40. واحد او كاري هو واحد صغر من 40. جوج او كاري 4 صغر من 40. اكس اللي كانت 3 او كاري 9 صغر من 40. 4 او كاري 16 صغر من 40. 5 او كاري 25 صغر من 40. 6 او كاري 36 صغر من 40. 6 خاصنا بغينا نحدو اكس ماشي اكس او كاري. 7 او كاري 49 كبر من 40. اذا ما نكتبوهاش صلعنا صافي حددنا بالتفصيل. متفقين؟ المهم نتمنى واحد دابا تكونوا استفدتوا معنا في هاد الحصه هادي. الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول نكمل لكم ندوز لكم بعض التطبيقات حول هادشي بالتفصيل وادراك ونحاول نكمل لكم الدرس ان شاء الله. يلا خليكم دابا في امان الله.